الله تعالى وبركاته. كيف بقيتو اخوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه، لاباس؟ الله يتقبل منا ومنكم الصيام الله ان شاء الله باذن الله. اليوم نقدم معكم ال quiche، ال quiche الصغير، mini quiche ان شاء الله. عندي مليحه، عندي شوية ديال الابزار، عندي بيضه، عندي 50 غرام ديال الزبدة وجوج كيسان ديال الطحين ونص، جوج كيسان ونص. عندي الزبده، بسم الله على بركة الله. غنخدم الزبدة غير بالصبعه ديالي حيت هو ما خصوش الدليك باش كيبقى مورق. هكا. وعندي بيضة نسيت ما قلتها لكمش، هي اللي غنجمع بها، ولا بقى خصني شوية ما تجمعتليش العجينة غنزيد شوية ديال الماء بارد، الماء غير بارد ما كنديروش سخون ان شاء الله باذن الله. نتوما كتشوفوا كما دخلت هاد الزبدة مزيان في الدقيق. غندير الملحة، غندير الابزار، غندير هاد البيضة. لا تجمع لي الخليط بغير بيضة واحدة هي هذيك، لما تجمعليش غنزيد الماء، الماء غير بارد كما قلت لكم اخوتي، غير برياس صبعانكم غير هكا، حيت الكيش ما خصوش تليك. انا غنزيد شوية ديال الماء ضروري حيت بيضة وحده ما دارت لي والو. شوية على حسب الدقيق واش كيشرب ولا ما كيشربش. انا الحبيب ديالي فاش ساليتها زدتها تقريبا شي جوج معالق ديال الماء ما كامليش، وانتم عندك نخليها ترتاح شي نص ساعة في الثلاجة، نديرها في الثلاجة ترتاح شي نص ساعة وغنرجع معاكم ان شاء الله. انا رجعت معكم فاش خليت العجينة ترتاح. دابا غندير لها غير هكا، غنديرهاش ما نطلقهاش انا بالدلاك، غندير لهم هكا وغنحطهم. هكا حتى هما معايا. حيت غندير غير mini quiche. بسم الله. هكا هكا تنقرصها بالارض شوية بحال هكا، ساهلين اي واحد يديرهم ان شاء الله باذن الله. اللي كانت العجينة كتلصق له في يديه يدير الطحين ضروري مع الزبدة. وهادو les moules بلا ما ندهنوهم بالزيت، انا كندهنوهم ما والو حيت العجينة فيها الزبدة، كنخرج لها من الاطراف غير كندير نيشان. هانتوما نحاول كلشي واضح ان شاء الله. حيت ملي كنبقى نطلقها بالدلاك كيمشي لها داك التورق ديالها. قلت لكم انا كندير لها غير هكا وكندير لها هكا، كنطلقها باش تبقى لي ديك الزبدة المورقه فيها. كنبقى نبرك هنايا بصبعي مزيان، لاصقات لي الزبدة كندير بدي في الطحين ها، وكنخرج من الجوانب بحال هكا، كنحكم كما بركزو باش ما يجيش غليظ بزاف وبسيط، ما فيه شي حاجة كثيرة اي واحد يديرو. صافي هانتوما كي كيجي. الصبع هذا كنبرك عليه هنايا باش ديك الزوائد يخرجوا على برا الاطراف. هادو هما، وكنقطع. اوكي، كما كنقول لكم ديما راه مازال ما كنعرفوش نمونطيو، مازال ما كنعرفش نصور، قبلوا على خصكم وصافي. خليكم معنا تنطيبوا ان شاء الله ونرجع معاكم. دابا غنرد البصله ديالي هنايا تشحر مزيان حتى تهبط، وغندير لها قطيره ديال 2 معالق ديال الزيت، ندير لها شي معلقه ديال زيت العود ونخليها تنزل مزيان. عاد ندير صدر ديال الدجاج، انا غندير الكيش ديالي بصدر ديال الدجاج تنزل مزيان ونرجع معاكم. ها هي منين نزلت البصله ديالي نزيد الطريفات ديال ال dinde ديال الدجاج عفوا، قطعتهم رقاق. ما غندير دابا لا توابل لا والو، يطيب ليا هذا الصدر. باش التوابل ما تحرقش، انا مشينا درنا التوابل دابا كتحرق. دابا مني نزلت البصله وتقلى هاد اللادن، دابا عاد ندير العطريه، غنزيد فلفله حمراء ها هي، شوية ديال التوابل ديال الدجاج، الملح، الابزار، فلفله حمراء، الزعتر، هذا الزعتر ماشي الزعتر، كلشي. يجي يا سلام. نتمنى من الله نكون عطيت شي لخوتي يكون واضح. كما كنقول لكم ديما قبلوا على التصوير، مازال على مبتدئة، مازال ما كنعرفش نصور، مازال ما كنعرفش. نخليه يتقلى شوية يشرب الشرموله، على ما يطيب الكيش ديالي. نخليكم معانا. ها هو الكيش ديالي فاش كيوجد كي كيجي. انا ما بغيتش نحمرو مزيان، عاد نردو للفران. هانتوما كتشوفوا باش طيب مع الحشوه، هانتوما كيجي عرفتي مورق، كيجي غزال. ونسيت ما قلت لكمش ملي كنبغي ندخلو للفران كنتكو بالفرشيطه باش ما يتنفخش. كيجي رقيق، كيجي مورق واعر، كيجي غزال. غندير ياغورت مسوس، بيضاء وحيده، المعدنوس، الزعتر، ما استغناش على الزعتر، كيبقى اختياري، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة، حيت انا في الحشوه ما درتش الملحة بزاف، وفي العجينة ما درتش الملحة بزاف. لا درتو الملحة بزاف هذا بلا ما ديروا فيه الملحة. معلقه كبيرة د مايزينا، شوفوا معلقه بغيت نعطيه شي خوتي واضح معلقه ديال الخماره ديال الحلوة. بسم الله، نخلط هادشي مزيان. ندمج هادشي هكا مزيان. نتوما على حسب الكيش اللي عندكم، واش بزاف دوبلوا المقادير. الا كان عندكم الكيش بزاف هادو انا 2 كيسان ونص، حيت عندي les moules كبار شي شوية خرجوا لي 14 الحبة. منين دامت ديك مايزينا وسميتو نخلط هاد الحشوه هادي اللي درت دردان بصيله فلفله حمراء. كاين اللي كيدير هادشي هاد كيدير اللي ما عندوش عنده شده الطريه يديرها بعاود ياغورت. نحرك هادشي هكا. انا طيبتهم غير نص طيبة باش مني يجي الطياب هو هذاك. بسم الله على بركة الله. كما كنقول ديما راني نسيت، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا واتينا احسن منه يا ربي امين، لنا ولكم الجميع المسلمين. ندير هكا بسم الله. والفرماج ديال البيتزا ها هو، كندير هكا. هانتوما اخوتي كي كيجي. كيجي غزال، كيجي غزال وما فيهش تعب بزاف، يعني في بلاصة. ديك الفلفله الحمراء حتى هي كتعطي المذاق ديالها، والزعتر كذلك. ها هما فاش عمرتهم دابا غنديرهم في الفران. خصنا انا ضيقتهم، خصهم يوسعوا هكا باش يدخل الطياب حتى في الجناب وكلشي. خليكم معنا ان شاء الله، انا ندخلهم الفران ونرجع معكم. انا رجعت معكم الشكل التالي ديال الكيش ديالي، mini quiche. ها هو. نتمنى من الله نكون خفيفة عليكم اخوتي. كنتمنى نال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش اخوتي من like و abonner، وفضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسيت ما قسمت معكم شي وحيده، هانتوما كي كتجي يا سلام، كتجي غزاله.